السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بناتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هوريكم فيديو جديد. الفيديو هنعمله سوا مع بعضينا. ده برواز بحطه قدام جنب باب الشقة كده في طلعة السلم وانتوا طالعين عندي، فالازازة لقيناها اتخلع كده فجأة، فالحمد لله لحقناه قبل ما يكسر. فمش عارفة ده الزقه بايه، ففكرت ان الزقه كده بالشمع، وقلنا نلزقه كده مع بعضينا ونشوف هنلزقه ازاي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي كده مع بعضينا. بسم الله بسم الله. كده بنلزقه كده بالطريقة دي. بسم الله. بس يا رب يكون موضوع الشمع فعلا ينفع، لان انا اول مرة اجربه، فمش عارفة الشمع ليه هيبقى كويس ولا لا. فان شاء الله هنجربه يبقى كويس باذن الله تعالى. هو بسم الله ما شاء الله ابتدى يلزق فعلا. وكان ممكن اعمل المربع كله، بس اخاف الجزء اللي اعمله الاول قبل ما الف على التاني يكون نشف. بس بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، لزق فعلا. الله. ما شاء الله اللهم بارك. لزق بسرعة وهو رجع البرواز تاني جديد. ايه رأيكم؟ هو فيديو سريع بس جميل، قلت اعمله معاكم. وكده انقذت البرواز بتاعي تاني. كده علقه قدام الشقة ونشوفه مع بعضنا بعد ما اتعلق. دي سورة ياسين. بسم الله ما شاء الله اللهم صل عليك يا نبي. ده هعلقه قدام باب الشقة وعلقه ونرجع نشوفه مع بعض. خليكم معايا. ايه رأيكم يا حبايبي؟ كده علقناها والحمد لله البرواز نفع معاه الشمع. ويا رب يكون فكرة فعلا وقدرت اوصلها لكم، لان انا لسه واصلاني حالا فكرة الشمع ان يلزق ازاز او فبر، فدي حاجة جميلة قوي. كده انقذت البرواز ورجع تاني. نقرأ كده الآية مع بعضينا، سورة ياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. صدق الله العظيم. يا رب يكون الفيديو البسيط الجميل ده عجبكم وكان فيه الإفادة. متنسوش اللايك والسبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.